العمى، واللي فزع له شخص بالشدة عمى القدر، عند اللي يبل الريح ويهد الجدر في ساعة تعرف مقامك عند حمينا. أما سوالف ناقتي درت وعيت ما تدري، مثل السؤال اللي جوابه للأمانة ربما، والشاهي اللي ما خدر يا عل عمره ما خدر. ماني مكلف في مجرة السماء وأهل السماء، في وادي الأزور وفي وادي الذيرع مع مدر السير واحد، لكن الوجهة حدود وانتمى، والفعل فعل اللي يطق القدر، يطق الصدر ويشوف القدر في ليلة انتهى الحسود وما تفصفص الزمن.